غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا. ثم الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وشهادة أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. أيها الأخوة